الا بغيتي تعرفي القياس ديال ال poignet ديالك وما عندكش déjà ال bracelet، فهاد الفيديو ليك. كنحتاجو مسطرة وكابل ديال ال chargeur. غنحاول نشد هاد الكابل وندورو على ال poignet ديالي ونحطو في بلاصة فين كنبغي انا، ومن بعد غنزير على الكابل باش نشد العبار مزيان ديال ال bracelet. غنحطوه مباشرة فوق المسطره من الصفر وغنشوفوا العبار اللي عندنا. كيف كتشوفوا عندنا 19.14. غنشد هاد 19.14 غنقسموها على 3.14 باش كنعرف القطر ديالي ديال ال bracelet، كيف ما درنا في الفيديو اللي قبل في العبارة ديال الخاتم. ودابا غادي ناخذ ال bracelet بنفس هذا القياس اللي هو 6 سنتيم وغنجربوه ensemble باش نشوفوا واش يجينا ولا لا. غير الا كنتو كتفضلوا يكون ال bracelet واسع شوية كتزيدوا 2 ديال المليمتر تقريبا. وكيف ما كتشوفوا القياس ديال ال bracelet جاني هو هذا. mais باش ما ندوخكمش بهذا الحساب كامل راه هنا كنديروا حتى ال service ديال l'accompagnement، ما عليكم غير تخليو لنا القياس اللي عندكم في المسطره، وهنا غنقول لكم la taille ديال ال bracelet اللي غيجيكم. سلامه.